هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد. بنات، هاي دا اسوي وياكم حلاوة، ما اعرف شنو، المهم شتردون تسمونها سموها. المهم حطيت لب غراش وحطيت فوقه حليب مكثف محلى وخبطتهم سوا، صار القوام هيجي. بديت اسوي مكعبات او يعني شلون ما تحبون تسوونه انتم، شلون يعني الكبة. قطيته هنا، عندي كاكاو مذوبته وصار بهالشكل. خلصت الكمية كلها، وهنا الكاكاو الزايد عندي بديت احطه فوقه وحطيته بالثلاجة، برد كلش. وهنا طلعته وحبيت اراويكم النتيجة، يعني شي سريع وطيب ورا الفطور ينفعكم بنات. وهذا قوامها شلون صار، والطعم خرافي، جربوها واكيد راح تحبوها. وهنا لا تنسون اللايك والاشتراك بنات، وتعليق حلو مثلكم تركولي. باي، مع الف سلامة.